هاد الوصفة هادي كنت شاركتها معكم تقريبا واحد 3 سنين هادي، كنت شاركتها معكم في اليوتيوب، في الانستغرام، تيك توك وحتى الفيسبوك، mais كنت درتها بالروز الابيض. دابا غادي نجيبو وغادي نديروها بالروز وبالخضره. المهم كما تشوفوا معايا خديت واحد الطنجره اللي درت فيها واحد المعلقة ديال الزبده، زدت عليها الفلفله ملونة، تقدروا ديروا نتوما غير الخضرة، درت واحد جبانيه ديال الجزر، تقدروا ديروا حتى zucchini الا عندكم، الملحة، البزار، الخرقوم، التحميره والقزبر يابس. خلطتهم مزيان وخليتهم يتشحروا ليا مزيان حتى ديك الفلفله بحال تشوات ليا. من بعد زدت عليها واحد المعلقة ديال مطيشه الحك كبيرة، والروز اللي كان منقوع في الماء واحد المدة ديال واحد ربع ساعة اللي كان مغسول مزيان، جبانيه ديال الروز وجوج بانيات ديال الماء مع القزبر والمعدنوس، وغادي نسدو عليهم، غنخلطوهم ونسدو عليهم ونخليوها واحد 7 دقائق. انا بالنسبة ليا دايرها في نينجا 7 دقائق صافي. من بعد تيجي هكايا الروز كما تتشوفوا معايا البنات، تيجي حبه حبه وتيجي بنين، يعني ترافقوه مع اي حاجة عندكم بغيتو تقدموها. صافي انا درتهم مع هاد les boules هادو ديال الكفتة، ودرت الشامبينيون مع الكريمة، تيجي واعر، طبق واعر وخفيف في هذا الصيف هذا، تيجي بنين، غير جربوه وما غاديش تندموا. بالنسبة للدجاج والشامبينيون راه déjà مشاركها معكم، وبالصحه والراحة.